السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبايب قلبي الغاليين. طبعا شفتوا الحاجات الجميلة والعظمة اللي احنا عاملينها دي. يلا بينا نعملها مع بعض واقول لكم اسمها ايه. هنجيب بيضتين معانا ونكسرهم في الطبق اهي. بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. ونجيب معانا 2 باكت فانيليا، وهيبقى معانا 1.5 كوباية من السكر. ونجيب المضرب بتاعنا اليدوي ونربهم لغاية ما يدوبوا مع بعض. طبعا انتوا ممكن تعملي اللي احنا بنعمله ده في شفشق الخلاط، بس احنا عملناه بايدينا. طريقة سهلة وبسيطة وما بتاخدش مجهود ولا حاجة. هنفضل نرب السكر مع البيض مع الفانيليا لغاية ما لونها يتغير ويفتح كده ويبقى لونها ابيض. حوالي 3 دقايق مش اكتر. ما شاء الله. الطريقة اللي احنا عاملينها النهاردة طريقة سهلة وجميلة. فتح معانا وابيض وهش وبقى جميل. هننزل عليه بكوباية زيت. هنقلب الزيت لغاية ما يتجانس مع السكر والبيض. هياخد منك وقت شوية بس الدنيا هتبقى تمام. زي ما انتوا شايفين بنضرب بالمضرب بتاعنا لغاية ما السكر يدوب معانا والزيت يدوب معانا وكله يتجانس مع بعضه. ممكن نعملها في شفشق الخلاط، هي هتاخد مننا حوالي 5 دقايق مش اكتر. خلاص كده ما شاء الله. احنا بقى مجهزين معانا كوبايتين لبن، مجهزينهم دافيين كده عشان السكر بتاعها ما دابش، اللبن يدوبه. اللبن دافي. نزلنا باول كوبايه. يبقى كده احنا حطينا بيضتين و2 باكت فانيليا وكوبايه ونص سكر وكوبايه زيت. وهننزل باللبن تدريجيا. نزلنا بكوب وده تاني كوب. ونقلب الخليط كله مع بعضه. ومعايا 4 كوبايات دقيق، انا نخلاهم مرة و2 عشان الكيكة بتاعتنا تطلع ناجحة وهشة. ننخل الدقيق بتاعنا مرة و2. كده الخليط بتاعنا ما شاء الله عليه كل حاجة بقت مع بعضيها تمام. كل ما تربي في الخليط بتاعك يطلع هش وجميل. هننزل بالدقيق 4 كوبايات دقيق، نخلهم مرتين. وهنحط عليهم باكت بيكنج باودر ورشة ملح صغيرة. ادي البيكنج باودر. وحطينا رشة ملح بس ما جاتش في التصوير. هنقلب بقى في اتجاه واحد بالمضرب بتاعنا. طبعا انتوا عرفتوا احنا هنعمل ايه. انا اقول لكم احنا هنعمل ايه. هنعمل نايتي وجميل وهنرجع لايام الزمن الجميل تاني. النايتي بتاعنا الجميل اللي كنا بناخده واحنا رايحين المدرسة. انا قلت اعمل لولادي حاجة جميلة كده بدل المولتو والكيك قلت لهم اعمل لكم نايتي جميل جميل وعجبهم. مش قادرة اوصف لكم الجمال والطعم. ما شاء الله. الخليط معانا ولا تقيل ولا خفيف، زي الفل زي ما انتوا شايفين. وجبنا بقى الليمون بتاعنا، عصير ليمونة. نقلبه كويس، خلي ريحتها جميلة وما يخليش ريحتها زفارة ولا اي حاجة. طبعا انا ولعت الفرن يسخن عشان لما نيجي نحط الكيك بتاعنا هناخد
4 معالق من الخليط اللي احنا عملناه في بولة، عشان هنزوق بيه وش النايتي بتاعنا اللي احنا هنعمله. كده احنا خدنا 4 معالق، وهنحط عليها حوالي معلقة هرمية كاكاو خام، وننخله. ننخله كويس عشان لو في تكتلات. وهنحط حوالي 3 معالق مية او لبن. انا اللبن خلص، نفس الكوباية اللي كنت معايرة بيها اللبن، حطيت حوالي 3 معالق مية، وهدوبه بالكاكاو مع الخليط كويس لغاية ما يبقى القوام بتاعه مظبوط، علشان الكاكاو ده اللي انا هزوق بيه وش النايتي. ما شاء الله. تقلبيه كويس. الصينية بتاعتنا دي 30 في 40، ودهناها سمنة، وهننزل فيها الخليط. ومعايا صينية كمان مقاس 28. الخليط اللي انا عملته والمقادير دي عملت معانا صينيتين، صينية 30 في 40 وصينية 28. انت ممكن تحطي فيها ورق زبدة وتدهنيه سمنة، بس انا ما كانش عندي ورق زبدة فحطيت في الصينية زي ما انتوا شايفين كده على طول. ظبط الصينية بتاعتنا، حسيت ان هي محتاجة شوية خليط كمان حطيت لها. شايفين القوام قدامكم مظبوط وجميل ازاي. ظبطت الصينية اهم حاجة، وهبتها على الرخامة وطلعت منها الفراغات والهواء. هنجيب الصينية التانية معانا، نحط فيها بقية الخليط. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. المقادير اللي انتوا شفتوها دي عملت معانا صينيتين جمال. عايزه اقول لكم ان الاولاد عايزينها كل يوم ويوم، يعني حاجه جميله كده وزي العسل، وبياخدوها معاهم المدرسه. طبعا احنا هنحطهم على درجه حراره 180، ما بياخدوش وقت كتير، تقريبا تلت ساعه بالظبط. جبنا خليط الكاكاو اللي احنا عملناه هنزوق بيه وش النايتي، هنحطه في كيس عادي من الكيس اللي احنا بنحط فيه لبن في التلاجة. هننزل الخليط، حطيناه في الكيس وعقدنا الكيس كويس، وهنقص حته صغيره بالمقص، وهنزوق بيها وش الصينيه. طبعا بقى ما تعيبوش عليا، خط يجي معوج، يجي رفيع، يجي تخين، زي ما تيجي يعني. زي ما انتوا شايفين كده بناخدها بالجنب عشان نطلع بيها سمبوكسات. ناخدها بالجنب طول وعرض. فنانة تشكيلية. ايه رأيكم؟ هي الخطوط مش مظبوطة، بس في الاخر هتشوفوا الدنيا عاملة ايه. ديرنا الصينية، ناخدها برضو سمبوكسة تاني. بسم الله ما شاء الله، مفيش حاجة صعبة، كله تمام. ما شاء الله. ما خدتش مننا حوالي نص ساعة، وهتقعد تلت ساعة في الفرن، وهنزوقها في حوالي 10 دقايق. ما شاء الله. كده ظبطنا الصينية دي. هنخش على الصينية التانية. الصينية دي مدورة، نعملها زي ما تيجي معانا. بسم الله ما شاء الله. هنحشي النايتي بقى بتاعنا بمربى فراولة، اللي عايز يحشي بمربى تين، مربى مشمش، شوكولاتة، كل واحد يحشي بالحشو اللي بيحبه. كده خلصنا الصينيتين، دخلناهم الفرن، فتحنا عليهم بعد تلت ساعة زي ما انتوا شايفين ما شاء الله. طلعناهم، ولازم نقلب الصينية على كيس عشان ما تلزقش. هبت عليها هبدتين،
وهشيلها انا قلبها على كيس. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. قدامكم زي الفل ما شاء الله، طرية وهشة وجميلة وطعمها جميل، بسم الله ما شاء الله. هنجيب السكينة بتاعتنا وهنقسمها من النص، لازم تقسميها من النص علشان هنحط القطعة دي فوق القطعة دي فتكون متساوية. هنجيب المربى بتاعتنا وهندهن جزء زي ما قلتلك، دي مربى فراولة، عايزة تحط مربى مشمش، مربى تين، شوكولاتة، براحتك. عايزة اقول لكم ان هي بصراحة بحشو مربى الفراولة جميلة، حاجة متعة كده، وانتي بتاكليها ما شاء الله طعمها زي العسل. ظبطي الحشو بتاعك تمام كده، ظبطناها. هنجيب الجزء التاني ونقلبه في الجزء اللي احنا حطينا عليه الحشو. ما شاء الله ما تقلقيش، متماسكه وجميله وحلوه. قلبناها ما شاء الله، قطعينها متساوي، حطيناها فوق بعضها زي ما شفتوا. هنجيب السكينه بتاعتنا، زي ما قلت لكم ونسوي الاحرف. بالراحه، احنا ممكن نسيبها كده ما عندناش مشكله يعني، كده كده يعني هي في البيت واحنا اللي هناكلها، بس نظبط دي ونسوي الاحرف معاكم عشان تشوفوا الشكل النهائي هيوصل لايه. طبعا انتوا عارفين الاحرف دي هتروح فين. بصوا ما شاء الله الكيك طري وجميل ازاي. هنلف الصينيه معانا ونظبط بقيه الاحرف بتاعتنا. ما شاء الله هتعمل معانا حوالي 12 قطعه، بس القطعه هتبقى كبيره وهتشوفوا حجمها، يعني القطعه اللي انا عاملاها تتقسم لقطعتين، يعني بالطين عملوا كل ده. ما شاء الله هشه وجميله. هنقطعها بقى احنا كده، سوانا الاحرف بتاعتنا. ادي واحد، اتنين، تلاتة، أربعة، كده أربعة. ما شاء الله. وبعدين أنا قطعتها بقى من النص مرة واحدة، المفروض كنت قطعتها مرتين، بس ما عنديش مشاكل، كده كده الأولاد اللي هتاكلها بألف هنا وشفا. انتوا ممكن بقى تقطعوها ايه مرتين كمان. طرية وجميلة ولا مفرولة ولا أي حاجة، بسم الله ما شاء الله. تمشي على المقادير مظبوط تطلع الحاجة ناجحة معاكي. هنشيل أول قطعة معانا وهتشوفوا كل حاجة. ادي القطعة الأولى، بسم الله ما شاء الله. بصوا القطعة قد ايه، ما شاء الله. يعني القطعة دي ممكن تقسميها اتنين. بصوا الحشو بتاعنا داير ما يدور، ما شاء الله ما شاء الله. بصوا القطعة عالية ازاي وجميلة طرية بالطز. اللهم صل على النبي. جربيها ومش هتخسري ولا هتندمي حاجة. هندوق معاكم بقى، انتوا عارفين احنا لازم ندوق كل حاجة. ما شاء الله. جبنا الصينية التانية مقاس 28،
قلبناها برضو على الكيس عشان وشها ما يلزقش في اي حاجة. ما شاء الله، ولا حاطه ورق زبدة ولا رشة دقيق في الصينية ولا اي حاجة. هو انا دهنت سمنة وحطيت الخليط. هنقسم دي من النص، وبرضو هنحشيها حشو المربى. لازم تبقى متساوية عشان لما نحط القطعتين على بعض يبقى المقاس مظبوط. طبعا انتوا شفتوا الصينية المربعة قطعتها كام قطعة؟ 12 قطعة، وممكن كانت توصل ل 18 كمان و16، بس انا مكبرة القطعة دي. بقى مش هسوي الاحرف بتاعها ولا حاجة، وهقطعها مثلثات. قطعتها مثلثات زي ما انتوا شايفين. البنات قالوا لا قطعها مثلثات تبقى زي الجاتو. ما شاء الله، شوفوا القطعة قد ايه، 4 قطع، وهناك 12 16، ولو القطعة صغيرة ممكن يعدوا ل20 من بدري. الله اكبر. شفتوا الوصفة بتاعتنا الجميلة؟ متنسوش بقى لو الوصفة بتاعتنا عجبتكم اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. وبألف هنا وشفا يا حبايب قلب وزة.